كان يوسف ولدا صغيرا وكان له 11 أخا وكان يوسف غلاما جميلا وكان يوسف غلاما ذكيلا. ذات ليلة رأى يوسف رؤيا عجيبة، رأى 11 كوكبا ورأى الشمس والقمر كل يسجد له. تعجب يوسف الصغير وما فهم هذا الرؤيا، كيف تسجد الكواكب والشمس والقمر لرجل؟ ذهب يوسف الصغير إلى أبيه يعقوب وقص له هذه الرؤيا عجيبة. قال: يا أبت إني رأيت 11 كوكبا ورأى الشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. فرح يعقوب ليوسف وقال: بارك الله لك يا يوسف، فسيكون لك شأن. هذه بشارة بعلم ونبوة، وقد أنعم الله على جدك إبراهيم وعلى جدك إسحاق، وإنه ينعم عليك وينعم على آل يعقوب. وكان يعرف يعقوب طبائع الناس، وكان يعرف كيف يلعب الشيطان بالإنسان. فقال: يا ولدي، لا تخبر بهذه الرؤيا أحد من إخوتي فإنهم يحسدون ولا يحبون. وكان يوسف له أخ آخر من أمه اسمه بنيامين، وكان يعقوب يحبهما حبا شديدا، ولكن مثلهما لا يحب مثلهما. وكان إخوة يوسف يحسدون ويغضبون، وقالوا: لماذا يحب أبونا يوسف وبنيامين وهما صغيران ضعيفان؟ واجتمعوا وقالوا: اقتلوه يوسف أو اطرحوه أرضا بعيدا. قالوا بعض الإخوان: لا، بل ألقوه في البئر يأخذ بعض المسافرين. ولما اتفقوا هذا الرؤيا جاءوا إلى يعقوب، وكان يعقوب يخاف على يوسف كثيرا ولا يرسل يوسف مع إخوة، ويعرف يوسف إخوة ويذهب إلى أبيه وقالوا: لماذا لا ترسل معنا يوسف؟ هو أخونا الصغير وأخونا العزيز، لماذا تخاف؟ قال يعقوب: أخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا: أبدا، كيف يأكله الذئب